أهلا بيكم في فيديو جديد من حل كتاب جيم المراجعة النهائية لتالتة ثانوي 2021. اللي ما شافش المراجعة النهائية اللي هنا على القناة اللي هو الشرح بتاع الجرامر هتلاقي الفيديو طالع عندك في الكارد فوق. الفيديو ده فيه شرح كل تفاصيل القواعد بتاعة يونيت 3 و4 بدون أي ترك أي تفاصيل فيه، فاللي لسه ما شافوش أو اللي لسه ما راجعش يراجع منه وبعدين يبقى يحل الكتاب ويصحح معايا دلوقتي. يلا بينا نبتدي مع بعض على طول. هنبدأ بالفوكاب. بيقول لي طه حسين's works are still not by writers and scholars. الوركس اللي هي الأعمال والسكولرز اللي هم الطلاب جاية من سكول، يبقى الأعمال بتاعته ما زالت appreciated بواسطة، يعني ما زالت الناس بتقدرها، الناس اللي هم الاتنين دول بيقدروا أعماله. Parents play an important role in their children's learning. بيلعبوا دور، ودور اللي هي بالأو. Mary Curie was not the Nobel Prize twice for chemistry and physics. منحت ولما أقول يمنح جائزة أو أقول يمنح شهادة بتاخد award، يبقى she was awarded the Nobel Prize. لو مفيش was بقى، لو مش مبنية للمجهول هتبقى she won the Nobel Prize، كسبت. أنور السادات was much loved and not all over the world. كان محبوب ومحترم respected، يعني الناس بتحترمه. Before you can fly alone you need to have a pilot's license. لازم يبقى عندك رخصة طيار. Television and other mass media can have a not influence on children. عايز يقول بليها تأثير على الأطفال. هل تأثير detective محقق ولا accusative، يعني التأثير بتاعها بيعمل اتهام أو بيسبب اتهام، ولا positive ولا infinitive يعني لا نهائي. طبعا هي الوحيدة اللي تنفع هنا هتبقى positive، وهو التلفزيون ممكن يبقى له positive وممكن يبقى له negative يعني، وهنا بما ان الباقيين ما ينفعوش كتأثير فمش هنختار. Not means done on your own without help، يبقى ده solo. نمرة دي. Mr. Fuad put his son in not of the company when he traveled abroad. In charge of يعني يعني مسؤول عن. Microsoft Corporation is the world's biggest software not. الcorporation يعني شركة كبيرة. شركة مايكروسوفت هي أكبر شركة سوفت وير publisher يعني ناشر، يعني شركة بتنشر السوفت وير أو بتعمل السوفت وير وتبيعه. تمام، فهي بقيت publisher. The new film tells the not story of a Syrian war victim and his suffering ومعاناته، يبقى أكيد دي قصة مش سعيدة، قصة moving. This job is a not and exciting one that will offer you the chance to develop your skill. يبقى دي حاجة challenging يعني صعبة ولكنها شيقة. The concert hall was hot and crowded. كان حر وزحمة. And several people أغمى عليهم fainted. My back really not after moving those heavy boxes around all day. طبعا يبقى الظهر يؤلمني، الفعل اللي هي aches. The doctor gave me some pills to not the pain of my broken arm. بتخفف البين، بتease the pain، مش هتزودهولي ومش هتعمل هيل للألم. هيل بيحصل للجرح. طيب. All the police's efforts to find the murderer were not. He escaped. يبقى كانت in vain، كانت بلا جدوى. The train driver is lucky to be not after the terrible accident. بعد الحادثة الشنيعة اللي هو حصل فيها دي كان حظه حلو ان هو يفضل على قيد الحياة اصلا. Not is the job of looking after people who are ill. ده التمريض اللي هو nursing. نمرة سي. Experts believe that violent films are not for young children. ليست مناسبة للأولاد الصغيرين. Not suitable for. The not are meeting today to discuss the company's future plans. هل الممثلين ولا المديرين ولا الكليركس ولا الكلاينتس
طبعا الوحيدة اللي تنفع هنا هي المديرين. كليرك يعني موظف، وكلاينت يعني عميل، ولا الموظف هيحدد الخطط بتاعة الشركة ولا العميل، لكن المديرين أو الرؤساء ممكن. During his long نقط in football الحضري won numerous awards and honors. عندنا هنا كلمة numerous معناها several أو عديد، وعندنا كلمة honors هنا بالجمع دي كلمة تعد بمعنى يعني ألقاب أو تكريمات، مش معناها شرف. ماشي. ده during his long career in football أو مجال عمله في كرة القدم. Because of the economic condition, most families seem to know about money these days. Declare, chat, announce, argue. أنا شايف إن في اتنين هنا ينفعوا. chat about money الناس بتتكلم عن الفلوس تنفع، و argue about money بيتجادلوا على الفلوس تنفع. الاتنين صح، والاتنين حروف جرهم صح. مش شايف إن هو صحيح إن يجيب الاتنين في الجملة. The American law didn't sign the agreement with Iran. يبقى دي الحكومة الأمريكية. The American government. مفيش حاجة اسمها the American ministry. ministry ايه الوزارة الأمريكية؟ طب وزارة ايه؟ محددليش. يبقى هو هنا عايز الحكومة الأمريكية. A knot is a small European brown bird with an orange front. ده اسمه robin. طائر الروبن. Scientists always try to find new and not ways to solve our problems. يبقى عايزين يشوفوا طريقة فعالة، مش طريقة سلبية ولا عديمة الفايدة. يبقى effective الأولى. Not checks that something is of a good enough standard and that rules are being obeyed. مين اللي بيعمل كده؟ اللي هو بيتشك ان الحاجات جودتها كويسة، وبيتشك ان الناس بتتبع القوانين. ده المفتش اللي هو الانسبكتور. مفتش بقى، مفتش صحة، موجه، ده اسمه انسبكتور. اما الكوندكتور ده اللي هو محصل التذاكر او الكمساري، ده حوار تاني. طيب. The road was not be blocked by a fallen tree. Only small cars can pass. يبقى في عربيات بتعدي. يبقى الطريق مش مقفول تماما، الطريق مقفول partly بشكل جزئي. partial الأخيرة دي صفة مش حال، فما ينفعش أقول the road was partial blocked. طيب. I missed my نقط to Paris because I arrived at the airport late. في المطار في رحلة جوية، يبقى نمرة دي flight. The papers published many نقط of the films at the festival. الصحف. The papers هنا معناها الصحف، فالصحف بتنشر ايه للفيلم؟ بتنشر reviews أو آراء النقاد أو المراجعات. He joined the university not as a research assistant. يبقى ده طاقم العمل بتاع الجامعة اللي هو بالA اسمه staff. The teacher asked us to note the first chapter in only 2 pages. يبقى هو عايزنا نعمل summarize للفصل الأول. We are not allowed to camp in this land without the owner's permission. يعني احنا مش مسموح لنا ان احنا نقعد في هذه الارض بدون اذن من الاونر بتاع الارض دي. جملة 32. My aunt was not that her children should have the best possible education. هي كانت مصممة ان ولادها يحصلوا على احسن تعليم ممكن. يبقى الاولى determined. On your first day in a new job you should make a good. لازم تدي انطباع كويس، يبقى a good impression انطباع. The priest who not people at the church is an old man. priest يعني كاهن، وبيقول لك الكاهن اللي بيزوج الناس في الكنيسة هو راجل عجوز. يزوج أو يتزوج، الفعل بتاع ماري ده ممكن يجي مع العريس يتزوج العروسة بيبقى ماري، أو حد يزوج الشخصين يزوجهم على بعض. تمام. فهنا نفس الفكرة. يبقى the priest who married people من غير was ولا get ولا حاجة، معناها يزوج. خلاص. الفعل أو زوج في الماضي، الفعل ده هو ينفع لو قلت the groom العريس married the bride تزوج العروسة،
وممكن اقول بقى على التانية العريس والعروسة دول ممكن ياخدوا get وياخدوا was، اما اللي بيزوج الناس زي الجملة دي ما ينفعش ياخد get او was. طيب my father has always told me that it's important never to break my promise. اوعى في يوم تخلف وعدك. I think you should have suitable نقط to apply for this job. لازم يكون عندك مواصفات أو qualifications معينة مناسبة عشان تقدم على هذه الوظيفة. The metro had to stop because there was a broken one نقط. المترو اللي هو القطر نفسه اللي بتاع المترو اضطر انه يقف. ليه؟ عشان كان في a broken one قدامه، يعني كان في قطر متعطل قدامه يعني ahead، يعني قدام منه يعني. عيشة عبد الرحمن helped to improve women's نقط in society. حسنت الوضع بتاع الست اللي هو position. Helicopters have been sent in to rescue the نقط soldiers from the war zone. sent in يعني أرسلت sent in لكي تنقذ نقط soldiers الجنود مالهم اللي في منطقة الحرب، الجنود المصابين، يبقى the wounded soldiers نمرة B. The travel agent handed me a copy of their summer travel note to choose the place for my holiday. هل summer travel research ولا newspaper ولا agency ولا brochure؟ brochure ده اللي هو زي كده كتيب صغير مطبوع وملون بيبقى فيه يعني اعلان او حاجة زي كده، فاداني البروشور بتاعهم عشان ابص واختار من الاعلانات بتاعتهم انا عايز اروح فين. اكيد هما مش بيعملوا summer research ولا summer newspaper. For a time, Dr. Aisha worked as a research assistant. You have to pay extra money to be a نقط in this club. علشان تكون عضو في هذا النادي، عضو يعني member. Brave firefighters were able to نقط the children of the burning house. هيعملوا ايه للchildren من البيت؟ هينقذوهم، يبقى able to rescue. The student was told to make some نقط to his speech. مين في دول ينفع يتعمل للسبيتش اللي هو الخطبة؟ الريفيجنز المراجعات. والريفيجن بتاخد حاجتين، بتاخد ميك وبتاخد دو، يعني الاتنين اللي هم اصلا بينهم كل الخلاف. ريفيجن بتاخد الاتنين، فهنا make some revisions to the speech صح. A نقط is a large strong building with thick walls built to protect the people inside. طبعا دي القلعة الكاسل، لأنها فايدتها إنها تحمي الناس اللي جواها. My mother was overcome with نقط and burst into tears. انفجرت في البكاء، يبقى هي تغلب عليها ايه؟ الالارم ولا البين ولا الجفت ولا الايموشن؟ هو تعبير ينفجر في البكاء ده بيبقى يعبر عن الحزن، فالحزن ده بسبب الايموشن المشاعر، يبقى هي overcome with emotion يعني المشاعر تغلبت عليها وانفجرت في البكاء. The author's name was printed below the note of the novel. below the address ولا title ولا cover ولا year؟ طبعا title اللي هو عنوان، أما address ده عنوان البيت أو عنوان اللي حاجة توصل بيها الحاجة بتقول عليها address، لكن ده العنوان اللي مكتوب في نص الصفحة أو اللي مكتوب على ظهر الكتاب. مش هكتب اسم الراجل تحت الكفر، لا أنا بكتبه على الكفر تحت العنوان. I know the first نقط of this poem but I don't know what comes next. البويم جواها ايه؟ جواها verses مش جواها paragraph، يبقى I know the first verse لكن معرفش اللي جاي بعد كده ايه. Experts advise us not to نقط much time on chatting. ما نضيعش وقت not to waste. It was easy for us to نقط the short story as the writer's story is very simple. ما هو طريقته سهلة، فسهل علينا ان احنا نعمل لها paraphrase، احنا فهمناها بسهولة وعبرنا عنها بسهولة. All social network website welcome نقط from people who visit it. welcome contents ولا comments ولا accounts ولا invention. هو هنا يقصد ان هي بتسمح بيه. welcome هنا يعني ما بتعترضش، welcome comments from هي أدق واحدة، بتسيب أو بتسمح بإن الناس تعمل comments. ماشي،
مش welcome contents ولا accounts. If you don't have olive oil, you can use sunflower oil بداله instead. والolive oil اللي هو زيت الزيتون، والsunflower oil اللي هو زيت عباد الشمس. طيب، Ma's qualifications and skills convinced the interviewer that she was not for the job. إن هي مناسبة جدا للوظيفة أو perfect for the job. ماشي، suitable كانت تنفع لو موجودة، و perfect يعني مثالية للوظيفة. She was hit on the head by a stone and knocked not. هي اتخبطت على دماغها بحجر وسقطت فاقدة للوعي. صفة unconscious. knocked unconscious يعني سقطت وفاقدة للوعي. Staying up late at night can have a not effect on your health. can have تأثير سلبي negative effect. Whatever you think of Ahmad Shawqi's not, it's certainly liked by many people. أيا كان رأيك أنت في الشعر بتاع أحمد شوقي البوتري، هو بالتأكيد شعر محبوب بواسطة كثير من الناس. Looking after a big family is really a heavy not these days. هو عبء ثقيل a heavy burden. Number C. The sky as the thick gray clouds began to move away. الغيوم الغامقة الرمادية بدأت تتحرك وتمشي، يبقى السكاي هتنور lightened. Women have now taken on many roles that were not for men. كانت قبل كده للرجالة، أو كان المعتاد أو كان من التقليد إنها شغلانة للرجالة بس، يبقى traditionally يعني تقليديا كانت للرجالة. The teacher asked the students to read the poem and underline the words that اللي بتعمل rhyme أو اللي بتعمل قافية مع بعض. The verb agree is an antonym to the verb respect ولا argue ولا astonish ولا release. agree يعني يوافق، أما argue معناه يجادل، فأكيد هما الاتنين عكس بعض. We are happy because the results of our test have been very. انت هتفرح ليه لو النتيجة بتاعتك كويسة؟ مين هنا صفة إيجابية؟ encouraging مشجع. He wrote many articles arguing not abusing young children. هل هو كان بيطالب بالإساءة، يعني الإساءة إلى الأطفال الصغيرين، أو الأبيوز اللي هو يعني استغلال الأولاد الصغيرين؟ طبعا ما كانش بيطالب بيها. ممكن نقول argue against، يعني كان بيبقى ضدها أو كان بيجادل ضدها، يعني عايزها تبطل. All the factory workers like their new employer. He has a kind personality. لديه شخصية طيبة. Father always says that he is really appreciative mother's support. appreciative بتاخد حرف الجر of، يعني مقدر لي. The word constructive is a synonym to the word constructive. معناها بناء. بناء دي حاجة كويسة. convenient معناها مناسب، و detaching يعني بيعزل أو بيفصل. positive يعني إيجابي، و soothing معناها مهدئ. فمين في دول ينفع أقرب حاجة لconstructive؟ إن هو يكون positive، حاجة إيجابية. My friend's home is different ours. مختلف عن، لا إما نقول different from، لا إما نقول different to. He not his doctor's advice and went on a diet to lose weight. يبقى هو سمع النصيحة أو مشي على النصيحة، يبقى followed. Yusuf's ability to speak French is very not. Many companies will want to hire him. يبقى الability بتاعته impressive، يعني حاجة مثيرة للإعجاب. A broken leg won't stop my brother going to the match. مش هتمنعه من stop him from والnoun أو الفعل ذات ing. Schools shouldn't train children to be not to elderly people. هي should، sorry مش shouldn't. Schools should train إن هم يكونوا بيحترموا الكبار في السن، أو يكونوا مؤدبين تجاه الكبار في السن.
اللي منكم شاف الشرح بتاع الفرق بين الأربع كلمات دول هيفهم أنا قصدي إيه. فهنا يبقى to be respectful to، محترم ليه أو مؤدب تجاه، أو أنت إنك تكون أنت شخص بتقدم الاحترام للحاجة دي، مش أنت اللي بتحترم. طيب the adjective remarkable is similar in meaning to the verb remarkable، معناها ملحوظ، فقريب من ايه؟ impressive ولا sufficient ولا negative ولا accepted؟ طبعا impressive هو أكتر واحدة هتبقى قريبة في المعنى من remarkable. دكتور عيشا's work took not much of her personal life، دي جملة من الريدنج. took up معناها يعني أخذ أو استحوذ. دكتور عيشة عبد الرحمن is better known to many people as، معروفة كبنت الشاطئ. وفي برضو فيديو في اللانجوج نوتس الفرق ما بين as و such as و like و look like والحاجات دي كلها. The adjective inconvenient، inconvenient يعني غير مناسب، can be the opposite to the adjective positive ولا strange ولا serious ولا suitable اللي هو المناسب. طبعا نمرة دي. The radiation leak اللي هو التسريب الإشعاعي، radiation أو تسريب الإشعاع has had a disastrous نقط on the environment. disastrous صفة جاية من disaster يعني كارثي، يبقى كان لديه تأثير كارثي، واحنا بنقول صفة يبقى أنا عايز هنا اسم. هل affect ولا affection ولا effect ولا effective؟ مين فيهم الاسم؟ اللي هو effect. had a disastrous effect. My friend was born a wealthy family so he doesn't have financial problems. هو ولد في عائلة غنية. born into a family، مهمة دي. Many people think that you will earn more if you not a degree from college. لو انت عندك أو معاك degree يبقى if you have a degree. الديجري مش بنعمل لها succeed، الديجري بنحصل عليها. The teacher asked us to note each new idea in a separate paragraph in our research. قال لي ايه؟ عايزك تقدم او تحط كل فكرة في paragraph لوحده. ده انسب فعل ليها اللي هو introduce، يعرض او يقدم. ماشي. This TV channel is especially popular women. It's specialized in cooking. ماشي، برضو شرحناها قبل كده وهنقولها تاني. popular بتاخد حرفين جر. ممكن نقول popular with women يعني الستات هما اللي يعرفوها أو مشهورة عند الستات. وممكن نقول popular for كذا، والكذا ده الحاجة اللي انت مشهور بيها. يعني أقول this channel is popular for the cooking، يعني مشهورة بالطبيخ، يعني الحاجة اللي هي الناس عارفاها بيها هي الطبيخ، وهكذا يعني. with و for هنا أنسب حاجة طبعا مشهورة عند الستات يبقى popular with women. ندخل بعد كده على advanced. Athletes should remember that they are not models for young people. مثل أعلى اسمها role model. role اللي هي دور. role model for young people. The previous channel أو channel manager was the not spirit behind the new art program. spirit معناها روح، تمام؟ فبيقول لك المدير بتاع القناة السابق كان هو الروح اللي ورا البرنامج الجديد بتاع الفنون ده. فهو عايز يقولك انها كانت الروح الدافعة او الروح المحركة اللي خلت القناة تعمل هذا البرنامج. فهنا محرك اللي هي moving، the moving spirit، يعني spirit بتعمل move، بتعمل تحريك، مش moving يعني مؤثر. The young actor is not about his looks spending hours in the gym. about his looks يعني على مظهره، تمام؟ بيقضي ساعات كتيرة في الجيم، يبقى هو بيهتم قوي بمنظره. اللي هي عندنا كلمة vain. كلمة vain بتيجي لوحدها بدون ان بمعنى متكبر او مغرور. وهنا لما اقول الشخص is vain about his looks يعني مهتم قوي وبيتمنظر قوي بمنظره او بيفرق معاه قوي منظره.
After being questioned by the police, the young man was released without بدون أي تهمة. وكلمة تهمة معناها charge. يعني لما أقول what is the charges يعني إيه هي التهم أو what are the charges. لكن طلعوه وسابوه يمشي بدون أي تهمة without a charge. طيب after years of war most people in Syria are not for peace. بيقول لك بعد سنين من الحرب الناس هناك عايزة السلام بشكل يعني بأي طريقة. تمام. فالتعبير هنا are aching for كذا يعني بيتطلعوا إلى ده بفارغ الصبر. are aching for peace ده تعبير جميل كده بيعبر عن قد ايه الناس تعبت ونفسها توصل للحاجة دي. We not no time getting our tickets for the new movie as we wanted to watch it much. يبقى احنا ما ينفعش نضيع وقت عشان لغاية لما نجيب التيكت بتاعتنا لان احنا فعلا عايزين نشوف الفيلم ده جدا. يبقى we wasted no time. هتقولي waste يضيع، اقولك بس يحطلك no time ولا وقت يعني مضيعناش اي وقت. طيب schools and universities must be not to technological change and its use in education. التعبير ده يمكن اول مرة تشوفوه. must be alive to كذا يعني تكون متابعة للموضوع او تكون عايشة في الموضوع او عايشة في العصر ده متكونش متأخرة قوي. must be alive to كذا يعني انت تكون متابع ومساير للعصر. طيب my friend doesn't often wear a suit as he always looks ill at نقط in it. ده idiom يعني تعبير على بعض معناه او اسمه ايه؟ اسمه ill at ease. يعني ايه ill at ease؟ يعني not at ease. not at ease معناها ايه؟ not comfortable مش مرتاح او قلقان. فبيقول لي صديقي دايما ما بيلبسش بدل لانه لما بيلبسها بيبقى دايما مش مستريح، بيبقى دايما كده متوتر ومش على بعضه. تمام. ممكن يكون مش بيرتاح في البدلة وممكن يكون مش مرتاح لشكله بيها ايا كان. فده idiom على بعضه اسمه ill at ease. ماشي. Recent note on cancer asserts the importance of a healthy diet in our life. هنا برضه هنتعلم معنى جديد لكلمة literature. literature احنا واخدينها بمعنى الأدب، بتيجي برضه بمعنى بحث. يعني لما نقول literature on كذا دايما مع حرف الجر on. literature on cancer معناها بحث في السرطان أو بحث اتعمل على السرطان. on اي حاجة اي economic crisis معرفش ايه معناها بحث او دراسة حصلت على الحاجة دي. طيب the customer service not the angry customer into withdrawing his complaint about the company. خدمة العملاء وزبون غضبان جدا وسحب الشكوى بتاعته ضد الشركة. فاذا انا عايز اقول بالعربي ان خدمة العملاء اقنعت الراجل انه يسحب الشكوى. تمام. احنا اخدنا فعل argue مع حرفين جر argue for و argue against يعني يطالب بالحاجة او يطالب بعكس الحاجة او عايز الحاجة دي ما تحصلش. هنتعلم هنا حرف جر جديد وحلو argue كذا into معناها يقنع. argue the customer into كذا يعني يقنع الراجل بكذا. تمام. نضيفه على اللي احنا عارفينه مع argue. هي ما بتجيش كتير بس لطيفة جدا. يقنعه بكذا. جملة رقم 11 After graduation my son will not his post at the beginning of the year. كلمة post هنا معناها post graduation. post graduation اللي هي الدراسات العليا أو الدراسات اللي بعد التخرج. طيب يبقى هنا أنسب حاجة ايه؟ take up. take up بمعنى start. وبرضه في فيديو في اللانجوج نوتس على الفرق ما بين take up و take off و take in والحاجات دي كلها موجودة مشروحة بالتفصيل. My parents always took the note that going to bed early meant healthy children. هل الموضوع ده location ولا opposition يعني اعتراض ولا influence ولا position؟
طبعا هو ده يعتبر موقف، هم واخدين موقف معين او فكرة معينة، يبقى position، مش opposition معارضة، ومش location موقع، ومش influence تأثير. The government a British company the contract to drill for oil. حلو. ساعات الحكومات بتعمل الحاجة اللي اسمها مناقصة. المناقصة دي بترسى على شركة معينة، فالشركة دي تعتبر كده منحت العقد، يعني الحكومة ادت العقد للشركة دي او مضت العقد معاها. فهنا العقد بنعتبره على انه هو حاجة الشركة كسبتها. يبقى ال government awarded the British، منحت a British company العقد ان هي تحفر تطلع بترول او تطلع oil. There is just a not possibility that the weather will improve by tomorrow. It's very hot. تمام، هنا عايز يقول ان هي possibility ضعيفة ان بكرة هيتحسن، فهنا ضعيفة هنختار لها صفة faint معناها مضمحل كده او ضئيل او شايفينه بالعافية او ضعيف، فاهمين؟ حاجة مش واضحة يعني ومش ظاهرة. Being angry doesn't give you نقط to treat others so rudely. انك تكون غضبان ده ما يديكش الحق انك تعامل الناس بشكل قليل الذوق. هنا حاجة مش بنستعملها كتير اللي هي كلمة license هنا مش جاية بمعنى رخصة، جاية بمعنى الحق، ان انت ما يسمحلكش او ما يديكش الحق انك تعامل الناس بالشكل الفلاني. اما permit ما تنفعش هنا خالص لان ده تصريح كتابي، ورول قاعدة ودور ملهمش اي معنى في الجملة دي. Most investments are expected to not at a steady rate after the new economy law. جميل، هنا برضو هنتعلم معنى جديد لكلمة appreciate هنا اكتبوا جنبها بتساوي increase. ممكن تيجي appreciate بمعنى يتزايد بس ببطء. فبيقول لك الانفستمنتس متوقع انها تتزايد at a steady rate يعني بمعدل ثابت بعد القوانين الجديدة اللي هي عملوها للاقتصاد. طيب The old man had to give up his house and go into a not home after his son traveled abroad أو traveling abroad. traveled تمام. يبقى هو هيسيب بيته وهيروح يقعد في دار مسنين. دار المسنين ده اسمه nursing home دار رعاية. nursing بالاي ان جي مش nursery، لأن nursery معناها حضانة بتاعت الأطفال. There is no proof that life exists on other planets. مفيش دليل أو مفيش إثبات إن الحياة موجودة على الكواكب الأخرى. فأنا عايز هنا أقول على إن هو إثبات قوي، إثبات إيجابي، إثبات كده، فمفيش حاجة تدي المعنى الكويس ده غير positive. The main singer's decision to go not shocked the band as they counted on him. باند دول يعني فرقة، والفرقة بتبقى فيها كذا مغني أو مغني وعازفين وكده. فالمغني الرئيسي قرر إن هو يبقى سولو يعني يشتغل لوحده، وده أدهش أو فزعش الباند لأن هما كانوا معتمدين عليه counted on him. طيب The number of accidents is a sad note on the bad road system in the city. هل هي sad recipe وصف الطعام، ولا sad sign، ولا sad stage، ولا sad comment؟ أنا كنت عايز أختار sad sign، يعني هي إشارة وحشة، إشارة حزينة على إن السيستم أو الرود سيستم بتاعنا وحش سيء. بس sign ما بتجيش بعدها on، ما ينفعش اقول a sign on، ممكن اقول a sign of. تمام. طيب comment تيجي بعدها on بس ملهاش معنى. يعني ايه عدد الحوادث هو عبارة عن تعليق على الطرق، لا احنا مش هنعلق على الطرق بان احنا نعمل حوادث. فانا شايف ان الجملة هنا مش دقيقة قوي، يعني انا حابب احط sign بس هنغير on ونخليها of. A sad sign of the bad road systems. ندخل بعد كده على أسئلة الجرامر.
بيقول لي أينشتاين not couldn't pass his university entrance exam discovered relativity. أينشتاين الذي لم يستطيع النجاح في امتحان الدخول بتاع الجامعة قدر يكتشف relativity. أينشتاين هنا هو الفاعل، هو اللي لم يستطيع، هو الفاعل بتاع الجملة التانية دي، وهو عاقل، إذا احنا هنختار who couldn't pass، عاقل وبتحل محل فاعل. The dog name was earlier was waiting for its owner. الكلب اللي اسمه earlier، يبقى عايز أقول الاسم اللي يعود لي يبقى whose name. The drugs were hidden in the cakes made the king unconscious before coronation. الأدوية اللي كانت مستخبية في الكيكة مالها جعلت الملك unconscious. الأدوية هنا الفاعل، هي اللي كانت مستخبية، يبقى أنا عايز أحط غير عاقل which. سامح's hobby is photography not he spends most of his money. جميل، أنا عايز أقول بيصرف على الهواية بتاعته، يبقى he spends most of his money on his hobby. يبقى احنا عايزين نقول on which he spends most of his time أو his money. The last person will have to turn out the lights. آخر شخص يغادر سوف يضطر إلى إنه يطفي النور. هنا عندنا ناحية فيها سوف، ما ينفعش أبدا تقول غادر في الماضي، ما ينفعش تقول آخر شخص غادر سوف يضطر إلى، لا، لو هتبقى ماضي هتبقى الناحية دي ماضي برضو، لكن هنا مدام الناحية دي مستقبل يبقى أنا هتكلم في المضارع، فهقول آخر شخص يغادر. طب تعالوا نقرأ الاختيارات. who left ماضي بسيط، that had left ماضي تام، that leave ما تنفعش مع last person مفردة، وليف كده جاية اسم فعل جمع. to leave تنفع. طيب أصل الجملة كان إيه؟ كان المفروض أقول that leaves أو who leaves لأن person مفرد. طيب مفيش، خلاص ممكن جدا نحط to والمصدر. the last person to leave بتساوي the last person that leaves. I wanted to buy a new bag but I couldn't find what I wanted. I couldn't find that I wanted ولا what I wanted ولا which I wanted ولا whose I wanted. لما جه في الجملة التانية ما قالش I couldn't find the bag which I wanted أو that I wanted، ما جابش كلمة the bag، ما كتبهاش تاني، فهنا أنا هستعمل what. I couldn't find الشيء الذي أنا أردته what I wanted، أو بتساوي the bag that I wanted أو which I wanted. Do you remember the time we all went to see the final match؟ تفتكر المرة اللي احنا كلنا رحنا فيها نشوف الماتش؟ هنا المرة دي ده ميعاد الذهاب بتاعنا للماتش، يبقى ميعاد حدوث الفعل، إذا نعبر عنها بوين. The new manager is nicer than the old one. The staff disliked. ال old one اللي هو المدير الأقدم منه، كانت الطاقم العمل كان ما بيحبهوش في الماضي، يبقى أنا بتكلم هنا عن شخص عاقل، تمام، وهو مفعول به. الستاف ما بيحبهوش، مفعول به لا إما أعبر عنه بهو أو هوم، وهو هنا في الاختيارات ما جابليش غير هو. The president private life the newspaper are so interested has nothing to hide. نركز مع بعض. عايز يقول الرئيس اللي حياته الشخصية، بصوا حياته الشخصية بتاعة الرئيس، يعني أنا عايز أستعمل whose هنا. The newspaper are so interested بس ما حطليش interested in، والمفروض إن interested بتاخد in، فإذا كأني بقول the president whose private life the news are so interested in على بعضها كذا كذا كذا. لو ما جبتش in هنا ممكن أحطها قبل whose قدام، يبقى in whose private life اللي في حياته الشخصية الجرايد مهتمة. فهمتوا ال in دي جت منين؟ عشان interested ناقصها in. People into Cairo every day are used to the hold-ups يعني العطلة أو التعطيل بتاع المرور، فدول الناس اللي هم بيتحركوا أو بيسافروا جوه القاهرة كل يوم. هل people اللي هم الفاعل دول نقول عليهم traveled
ولا نقول عليهم traveling ولا who traveled ولا who's travel. احنا لا اما عايزين نقول people who travel في المضارع لان دي حاجة عادية عامة، قاعدة عامة ففي المضارع، لا اما لو انا هحذف who هيبقى traveling لان people هنا فاعل، يبقى people traveling بتساوي people who travel. هنا في حذف للضمير الضمير الوصل، فده حاجة مهمة موضوع الحذف ده، وانا اكدت عليه في الشرح كتير لان اكتر الجمل اللي بتلخبط هي اللي فيها حذف. طيب عمرو and حازم spent the whole time arguing not annoyed their mother. ايه اللي ضايق والدتهم؟ الخناق. الارجيوينج او الجدال اللي هم كانوا بيعملوه هو الحاجة اللي ضايقت مامتهم، يبقى ده which هنا تكاد تكون عايدة على الجملة كلها مش بس على الارجيوينج. يعني مامتهم متضايقة ان هما الاتنين مقضيين طول الوقت خناق، مش الخناقة بنفسها هي اللي مضايقة. طيب the students failed the exam can take it again in August. الطلبة الذين فشلوا في الامتحان مالهم يمكن أن يحضروه تاني في أوغست. يبقى أنا عايز أتكلم عن الطلبة العاقل وبيتحل محل فاعل هنا هما نفسهم اللي سقطوا، يبقى هو عادي the students who failed the exam. A school bus is a vehicle takes students to and from school. هي وسيلة مواصلات أو مركبة التي تأخذ الطلبة من وإلى المدرسة. الوسيلة دي غير عاقل، لا إما أحط which لا إما أحط that، هنا جاب لي that، يبقى is a vehicle that takes students to and from school. A laboratory is a place students do science experiments. قال لي do science experiments ومحطش حروف جر، يبقى هو المكان اللي فيه بيحصل التجارب، إذا هو مكان حدوث الفعل ومفيش حروف جر، إذا أنا هختار where students do science experiment. لو لقيت في آخر الجملة مثلا في حرف جر in يبقى أنا هختار which، لأن كده بقى عندي which students do science experiments in حرف الجر، وwhere ما يجيش معاه حروف جر في الجملة خالص. طيب my hometown is near أسيوط is very small. أنا هنا بقى ما بتكلمش على مكان حدوث فعل، أنا بقول إن المدينة بتاعتي التاون بتاعتي التي تكون موقعها جنب أسيوط، يعني أنا هنا بتكلم على شيء وده الموقع بتاع الشيء مش مكان حدوث فعل، لأن مفيش فعل هنا فعل يكون، مش حاجة حصلت في حتة، هي نفسها تكون في الحتة دي، إذا أنا بتكلم عن شيء هنا فهختار which. طيب which بتساوي ذات، ما اختارش ذات هنا ليه؟ عشان دي جملة اعتراضية ما بين كوما وكوما، وقلنا في الحالة دي ذات ما تنفعش ولازم اختار which. جملة رقم 16 His uncle نقط is a millionaire owns a villa in Cairo. عمه الذي يكون مليونير ماله يمتلك، يبقى أنا بتكلم هنا عن شخص عاقل، أخد هو وجملة اعتراضية ما تنفعش فيها ذات حتى لو موجود. إيمان نقط sister is an actress is going on holiday to Paris. sister هنا اللي هي تعود على إيمان أو ملك الإيمان، يبقى إيمان اللي أختها تكون ممثلة مالها رايحة باريس، يبقى whose sister. تمام whose وبعدها الاسم المملوك لإيمان اهو. I attached a photo of my family to the mail to my friend Thomas. أنا ألحقتها بالإيميل، الإيميل اللي اتبعت لصديقي، يبقى أنا عايز أقول the email which، خدوا بالكم which was sent لأنه مبني للمجهول، الإيميل ما بيبعتش، الإيميل بيتبعت. which was sent لو أنا عايز أحطها هي موجودة نفسها أحطها، مش موجود طيب أحذف which هيتبقى معايا إيه؟ قال لي which لما بتتحذف بتاخد معاها دايما verb to be اللي جاي بعدها، وهي which was sent هيبقى فاضل عندي sent بس، يبقى the email sent to my friend Thomas. تمام. My brother lives in a small town. There is only one library. هناك مكتبة واحدة فين؟ في المدينة. مادام انت نفسك قلت مكتبة في المدينة يبقى انت ده مكان بتاع الحاجة، يبقى where there is only one library.
My pen friend lives in Sweden is studying biology at university. صديقي الذي يعيش في السويد وهو عاقل يبقى who lives in Sweden. The man next to me had a brown jacket. الرجل الذي يجلس بجانبي. لإما أقول the man who is sitting أو who was sitting next to me. خدوا بالكم who was sitting. لإما أقول the man sitting next to me على طول، لأن أنا لما بحذف هو بحذف معاها verb to be. تعال نشوف the man was sitting لا، he was sitting لا، sat لا، sitting يبقى بحذف ال verb to be وبحذف معاها هو وهيتبقى معايا sitting، وكان أصلها الرجل الذي يجلس بجواري أو الذي كان جالسا بجواري، جاية في الماضي المستمر، وعرفنا النتيجة في الآخر بعد الحذف هيتبقى معايا إيه. طيب October 1973 was the month our great army restored our dignity. dignity يعني كرامة، يبقى ده معاد حدوث الريستور، صح؟ معاد حدوث الفعل، إذا ده when. the month when. I'll never forget the food in Port Said اللي أنا تناولته، يبقى which I had in Port Said. which I had موجودة؟ لا مش موجودة. طيب عايز أحذف which هيتبقى إيه؟ هيتبقى I had عادي، يبقى the food I had كأني بقول the food which I had، مفيش حاجة تانية بتتحذف في الجملة دي. We didn't believe all the servant had said about the robbery last week. ما قدرناش نصدق أو ما صدقناش كل اللي الخدم قالوه عن السرقة. طيب هل قال لي مثلا all the information، all the words، all the lies، all the أي حاجة؟ ما قاليش. يبقى احنا هنا الأفضل نستعمل what. We didn't believe all what the servant had said. تمام. انا عارف ان all تفضل تاخد ذات، بس الكلام ده لما يبقى الحاجة متوضحة. لو كان قال لي all information that مش which مثلا، لكن هنا ما قاليش all ايه، فيفضل في الجملة 24 دي تبقى what. طيب why do you blame me for everything؟ ليه بتلومني انا على كل حاجة؟ نقط goes wrong، كل حاجة تبوظ. ليه بتلومني على كل حاجة بتبوظ؟ هل أقول everything which goes wrong ولا that goes wrong ولا who ولا what؟ طبعا everything أنا عندي خلاص الحاجة اهي، عايز لا إما which لا إما that. everything يفضل تاخد معاها that مش which، يبقى you blame me for everything that goes wrong. He made a shameful mistake، يعني mistake مثير للخجل أو حاجة عيب أو إن هو يعملها. He apologized، هو اعتذر عن الخطأ بتاعه، يبقى he apologized for the mistake. وناخد بالنا إن apologize بتاخد حروف جر مختلفة على حسب استخدامها. apologize for والخطأ، و apologize to والشخص اللي انت بتعتذر له. طيب أنا هنا جايب الخطأ، يبقى for which he apologized. I had an uncle in Germany. I inherited a bit of money. inherit يعني يورث، فأنا ورثت بعض الفلوس من عمي، مش عمي مباشرة، من عمي. يبقى from whom اللي منه، وhom علشان عمي هنا عاقل ومفعول به، وهم هي اللي مع العاقل بيجي قبلها حرف جر، ما ينفعش from who. تمام، وعرفنا ليه استعملنا from. I didn't understand the teacher had explained. ما قدرتش أفهم اللي المدرس شرحه. يبقى I didn't understand which ولا when ولا that ولا what، نفس الفكرة. ما قاليش هنا كلمة المعلومة ولا الدرس ولا القاعدة ولا الكلمة، ما قاليش أي تحديد، يبقى أنت هتخليك في what. ما فهمتش أيا كان اللي هو قاله ده إيه. جميل. I really love the new Chinese restaurant we went to last night. we went to يبقى احنا ذهبنا إليه. يبقى أنا هنا بقى ما بتكلمش على مكان حدوث الفعل، أنا بتكلم على الريستورانت نفسه. لكن لو كان we went بس من غير to
يبقى where we went. هنا عندك حرف جر يبقى which we went to. فاهمين حاجة؟ ان برضو زي ما قلنا where ما يبقاش معاها حرف جر، وناخد بالنا الكلام ده على نفس الجملة دي، والجملة تكون عايدة على المكان، عشان في جمل بيجيب لك يكون اجابتها where ويبقى في حرف جر في الجملة بس عايد على حاجة تاني، حرف جر في فعل تاني، حرف جر في كلمة تاني بعيدة خالص عن حتة where وحتة which. فالناس تقول لك لا اهو حرف جر في الجملة يبقى where غلط. لا، نركز ان كنا الفعل went to على بعضها، يذهب الى، فما استعملش حيث ويذهب الى، ما استعملش حيث والفعل الاساسي بتاعي معاه حرف جر خاص بيه. ماشي، يبقى الانسب هنا تبقى which. طيب the reason I don't like Rami is because he is selfish. the reason السبب الذي من أجله أو عشانه أنا بكره رامي، يبقى the reason why عشان ده سبب. she has a lot of money. most of كذا was inherited أهو from أهو حرف الجر أهو، يبقى هنا most of which الأغلب من هذا الموني اللي هو الغير عاقل ده. This is a man dream of meeting the president has come true. الحلم ده بتاع الرجل ده، يبقى الرجل اللي كان حلمه زيارة أو بلاش، هذا هو الرجل اللي حلمه اتحقق، اللي حلمه بمقابلة الرئيس تحقق، يبقى اللي حلمه يعني هوز. طيب جملة 33 The road the two villages is very narrow. الطريق الذي يربط القريتين طريق ضيق أو يكون ضيق. كأني عايز أقول the road which links the two villages. which والفعل لأن هو فاعل هنا، الرود ده هو الفاعل. طيب عايز أحذف، هيتبقى معايا linking أو joining لو هو مستعمل هنا فعل join، بس الأدق فعل link هنا. المهم يبقى the road joining مباشرة كان أصلها إيه؟ which joins أو which links، وعلى ما أحذف which وهو هنا بحل مع حل فاعل يبقى هنخلي الفعل ing، والكلام هنا غير عاقل فما ينفعش هو خالص. طيب we bought some mangoes from نقط we extracted the juice. احنا extracted the juice from the mangoes، يبقى from which اللي منها احنا اخدنا العصير. The horse I bought the other day is lame. الحصان اللي انا اشتريته المرة اللي فاتت او ساعتها يبقى which او that. Those are content don't need any wealth. كلمة content دي صفة بمعنى سعيد أو happy، فهؤلاء اللي هم سعيدين أو مبسوطين مش محتاجين أي ثروة، يبقى those دول عاقل، who are content اللي هم سعيدين أو مبسوطين مش محتاجين. The woman diamonds has been stolen complained to the police. الدايموندز بتاع الست اتسرق، يبقى the woman whose diamonds had been stolen مالها اشتكت. ماشي. He not has nothing to lose has no worries. هو الذي ليس لديه شيء أن يخسره مش قلقان خلاص، يبقى هو الفاعل، وهنا عايز حاجة عاقل بتحل محل فاعل يعني he who has nothing to lose زيها those who are content. تمام. He's the man house the jewelry was stolen. المجوهرات سرقت من بيته، يبقى from whose house اللي من بيته. The money not in the robbery was never found. المال الذي سرق، كأني عايز أكمل من دماغي هقول which was stolen. طيب هل في which was stolen؟ لا، يبقى أنت عايز تعمل حذف، هنحذف which وبتاخد معاها دايما was وهيتبقى stolen، يبقى the money stolen in the robbery ماله عمره ما وجد أو ما تلقاش تاني. I'm waiting for 3 friends. None of them are late. أنا مستني 3 كلهم متأخرين، وعندي الفعل بتاعي are، يبقى هقول all of them are late. منفعش both لأن هما مش 2 هما 3.
طيب my sister and I are twins. Not of us have the same hair color. have. طيب هل أقول every of us, both of us, half, each؟ أنا مادام عندي الفعل هنا جمع يبقى أنا لازم أختار حاجة جمع، وبما إن احنا اتنين يبقى both of us. You can buy a Mercedes or a Toyota. Not brand is good. أي براند منهم أو هما الاتنين كل براند منهم كويسة. Either brand is good, both, all, neither. طبعا هقول أي واحدة منهم تكون كويسة عشان يبقى فعلها مفرد والمعنى بتاعها صحيح. I looked for أمال and حنان. أنا بحثت عن أمال وحنان. But ولكن not of them were there. أيا منهم ما كانش هناك. أنا عايز أقول بالنفي علشان في عندي ولكن. أنا بحثت ولكني ما وجدتش. طيب ينفع أقول all of them؟ ما كده هم كلهم كانوا هناك، يبقى ما ينفعش في but. أنا عايز حاجة تدي النفي وما عنديش في الاختيارات غير neither. neither of them were there. طيب المفروض neither تبقى معاها was ما تبقاش معاها were، فأعتقد إن دي غلطة في الجملة. لكن الاختيارات مفهومش أي حاجة تاني تنفع ومفهومش أي حاجة تاخد أصلا were. كلهم أغلبهم بياخد was، وقول الوحيدة اللي بتاخد were معناها غلط. تمام، فهنا هنختار neither والمفروض تبقى هنا was there وليس were. He bought 2 new jackets and paid 300 pounds for not one of them. دفع 300 لكل واحد منهم على حدة. طيب هو مديني every ومديني each في الاختيارات، والاختيار هيقع على واحدة ما بين الاتنين. أفرق ازاي في الحالة دي؟ قلناها في الشرح. هي مش قوية قوي، هم متساويين شوية إلى حد كبير. التفرقة اللي ما بينهم إن each لو كانوا بتكلم على حاجتين منفصلتين أو مختلفتين عن بعض في الشكل أو مختلفتين عن بعض في الصفة يعني، فكل واحدة منهم على حدة. طب هو اشترى 2 جاكيت، هل الاتنين جاكيت زي بعض؟ لا، هو كل جاكيت بشكل وكل جاكيت مختلف. طيب هما الاتنين كل جاكيت منهم دفع له 300 وهما 2 مختلفين زي ما اتفقنا، إذن each هي أنسب حاجة. والجمل دي هتلاقوا بقى غير لك جاكيت بدريسز وبتاع، فنفس الفكرة. تمام كده. في ملحوظة تاني في الفرق ما بين each و every، ان انت لو بتختار ما بين 2 بس خليك في each، لو بتختار ما بين اكتر من 2 ممكن تستعمل every افضل. تمام، برضو الحاجات دي لو بيخيرك ما بين each و every، في اغلب الاحيان ما بيخيركش ما بينهم عشان في اغلب الاحيان الاتنين بينفعوا. In a game of tennis, there are 2 or 4 players. not player has a racket. كل لاعب منهم لديه مضرب. كل واحد لازم يكون معاه مضرب، مش أي واحد منهم معاه مضرب، لا. Each player has a racket. لازم كل واحد منهم يكون معاه مضرب مختلف أو مضرب، يعني ما ينفعش واحد لا. There were flags flying from almost not building. تقريبا من كل مبنى في علم مطلعينه أو معلقينه، يبقى almost every building. أنا هنا أولا عندي المعنى بيقول لي كل بناء، كل مبنى طالع منه علم، فأنا عايز أوصل لمعنى كل مبنى. وعندي building جاية مفردة، مش هينفع أقول all building، يبقى أنا هنا هختار لا إما each لا إما every. عندي بقى كلمة almost لما بختار ما بين each و every، وخدوا بالكم من كلامي، ساعتها اختار every. لكن لو الجملة اصلا مش عايزة each ولا every محدش يختار every وهو مغمض. طيب I didn't need all the books so I returned not of them to the library. انا محتاجتش all of them، فانا رحت رجعت نصهم. I returned half of them لان انا مش عايزهم كلهم، عايز شوية بس. We had a great weekend as the weather was perfect not days. الجملة دي جت في كتاب الشرح وحليناها هنا على القناة، والناس كتير قعدت تعترض عليها، والكتاب حللها غلط في نموذج الإجابة في الشرح وفي المراجعة النهائية. الويك اند يا جماعة لما يكبر قوي بيبقى يومين، ماشي؟ عندنا في مصر جمعة وسبت، وبره مصر سبت وحد. تمام، ده الويك اند. مفيش بلاد يعني نادرا لما تبقى بلد عاملة 3 أيام، مفيش غير بلد واحدة في العالم تقريبا. فأنا هنا ما يصحش أقول all days
وتقول لي انت عرفت منين ان هما يومين؟ ما هما يومين، ما هو ويك اند. يعني انا ينفع اقول لك your parents وتقول لي عرفت منين ان هما 2؟ ما هما 2، معروفة ان والديك 2، فمعروفة برضو ان الويك اند 2 يومين. فالweather was perfect both days، كلا اليومين مش كل الايام. طيب جملة رقم 50. The store has 2 lifts، يعني في 2 أسانسير and the نقط are out of order. are يبقى الاتنين يعني خارج الخدمة أو يعني بايظين، يبقى both are out of order، و are هنا فعل جمع فأنا هختار both مش either. I saw 2 films، يعني شفت 2 فيلم but I didn't like نقط of them. I didn't ولا واحد فيهم. I didn't like either of them، و neither ما تنفعش مع النفي. علي and أسامة tried to open the cupboard but نقط of them could do it because it was stuck. ولا واحد من الاتنين اللي هم علي أو أسامة استطاع أن يفتح، ولا واحد من، يبقى neither of them. Not of these people has some useful talent or experience. Both of these people ما تاخدش فعل مفرد. all ما تاخدش فعل مفرد لأن أنت عايز تقول كل هؤلاء الناس. Each of these people has تنفع. Every of ما تنفعش لأن every ما بتاخدش بعدها of بالشكل ده. هي each بس هنا اللي تنفع بمعنى كل واحد من هؤلاء الناس. Sarah sometimes feels as if she was working نقط minute of the day. بتحس كأنها بتشتغل كل دقيقة من اليوم، يعني ما بتريحش أبدا، بتشتغل اليوم كله بالدقيقة، فده إحساس. المهم as if she was working every minute of the day، ولا either ولا neither ولا both. طبعا اليوم فيه أكتر من دقيقتين فما ينفعش both، والوحيدة اللي هتديني المعنى هنا هي كلمة every، بتشتغل كل دقيقة من دقايق اليوم. The teacher was sad as not of the students in his class were absent. كان زعلان ليه؟ عشان كل الطلبة كانوا غايبين. Not of the students were absent. were فعل جمع، يبقى every ولا each ولا half ولا neither. طب الحمد لله مش كلهم، نصهم بس. Half of the students were absent. every ما ينفعش of. each ما تاخدش فعل جمع، ما ينفعش اقول كل واحد كانوا. ونيذر ما كانش هيبقى زعلان، وبرضه ما كانش تاخد فعل جمع اصلا. He was thirsty so he drank the juice. شرب العصير كله. طيب he drank every the juice، neither the juice، whole the juice ولا all the juice؟ أنسب حل هنا all. طب وهول ايه الفرق بينهم؟ عشان اللي بيسأل كانت هتتقدم the قبلها. He drank the whole juice أو the whole cup of juice، خليني أكون دقيق، يعني الكوب بأكمله. لكن جملة كده بالوضع ده هتبقى شرب كل العصير. كل العصير سواء هو كوباية خلاط بحاله، شرب كل العصير. طيب if the box is heavy you can hold it with not hands. ممكن تمسكه بإيديك الاتنين both hands. اهي جملة تاني شبه بتاعة الويك اند. هل تنفع تقولي all hands؟ هل حضرتك أخطبوط؟ لأ، فالويك اند يومين بس، فنفس الفكرة. دعاء doesn't like action films. يارا doesn't like action films، برضو هي كمان ما بتحبش. لما تحب تقول أيضا وجملة منفية هتستعمل فيها either. لما تحب تقول أيضا في جملة مثبتة بتستعمل to اللي هي too. طيب not of these two candidates has a degree in English. الفعل عندي المفرد has. neither of these two has ممكن. all ما تنفعش. none of these two لا، لو هختار neither مش none. both of these two ما تاخدش has، تاخد have، يبقى الوحيدة اللي تنفع هي neither. ليه بقول تاخد neither مش none؟ لأن دول اتنين بس. none لو أنا بقول واحد من المجموعة الكبيرة أو ولا واحد من المجموعة الكبيرة. طيب not member of the team is given a particular job to do. كل عضو أعطي job منفصلة أو محددة يعملها. every member ولا each member؟ نفس اللي أنا قلته من شوية، مادام أنا كده فصلته كل واحد منفرد على حدة بيعمل حاجة مختلفة، يبقى خليك في each وليس every.
I love this author. I have got book she has ever written. book مفرد، يبقى أنا حصلت على أو اشتريت كل كتاب هي كتبته، وأنا عايز أقول book، ما ينفعش أقول all book ولا both book ولا neither book، يبقى أنت كده ما اشتريتش ولا كتاب، يبقى هي I have got every book she has ever written. كل كتاب هي كتبته في حياتها أنا اشتريته. The teacher asked the students to find the mistake in not sentence في كل جملة in all sentence ولا both sentence اللي هي مفردة ولا in each sentence نفس الفكرة في كل جملة واحدة. I can't decide whether to go to Italy, France or Germany. They are not beautiful countries. يبقى كلهم يكونوا بلاد جميلة، وقال لي they are وهم أصلا 3، يبقى they are all. ينفع أحط both هنا؟ لأ، دول 3، 1 2 3 أكتر من 2، فمش هحط both، يبقى they are all beautiful countries. طيب not of the dentist is available. Which one do you want to see؟ انت رايح مكان فيه اكتر من دكتور اسنان، فبيقول لك اي واحد منهم متاح، انت عايز تقابل مين؟ فهنا all of the dentist is لا، both is لا، every متاخدش of، either هي الوحيدة اللي فاضلة وهي تنفع، اي واحد منهم متاح، يعني سواء عايز ده متاح سواء عايز ده متاح، either one of them is available. طيب not of them seems interested in the offer. neither of them seems ولا both of them وفعل مفرد غلط ولا all of them وفعل مفرد غلط ولا either of them. طيب هل أنا أختار neither of them ولا either of them؟ هما الاتنين اللي بيجي معاهم فعل مفرد. هل هتقول ولا واحد يبدو إنه مهتم في الأوفر، ولا هتقول أي واحد يبدو إنه مهتم في الأوفر؟ ما انت لو عايز تقول ان فيهم حد مهتم بالاوفر او عاجبه الاوفر مش هتقول اي واحد منهم، هتقول كل واحد منهم مثلا، او هتقول كلهم مهتمين، لكن مش هتقول اي واحد منهم مهتم، لا، لكن ينفع تقول neither ولا واحد منهم مهتم، تنفع كمعنى يعني تنفع، وكتركيبة تاخد فعل مفرد مظبوط. الصفحة الأخيرة I gave her not of the cheese sandwich because I wasn't really hungry. طيب أعطاها حاجة من التشيز ساندويتشز جمع، تمام؟ ليه؟ لأنه ما كانش جعان، فأنت مش جعان هتديها ولا واحد ولا هتديها ولا واحد ولا تديها نص السندوتشات ولا every ما بتاخدش off أصلا، طبعا هتديها نص السندوتشات لأنك مش جعان. You can take either the apple or the orange. You can't have them both. ما تنفعش تاخد الاتنين، لا إما دي لا إما دي. I understood most of what they said but not word. أنا فهمت معظم اللي هم قالوه ولكن ما فهمتش كل كلمة، يعني ما فهمتش كل كلمة بالتدقيق. not every word يعني مش كل الكلام فهمته، لا most of it يعني معظمه. جميل. she gave them not a kiss on the forehead اللي هي الجبهة أو الجبين اللي هو الراس يعني، فهي عطت them not a kiss. هل ادت لهم كلهم كيس واحدة بوسة واحدة على الراس كلهم، ولا ادت لكل واحد منهم على حدة بوسة واحدة؟ هو حاطط لك kiss، يبقى she gave them each يعني كلا منهم. حلوة الجملة دي. During the war missiles were being thrown on the city from not direction. خلال الحرب الميسلز اللي هي الصواريخ كانت بتلقى على المدينة من ايه directions جمع؟ in either directions, in every directions, in all directions أو from all directions ولا both directions. طبعا directions 4 مش 2، فعشان كده هنختار all directions جمع. After the robbery the thieves were caught. all the thieves were caught. each ولا every ولا neither، مادام في فعل جمع يبقى all the thieves were caught. There were shops on north side of the street. في محلات على كلا الجانبين بتاعة الشارع، وجاب لي side مفرد
يبقى each side of the street، وهنا علشان هما 2 جانب بس فيفضل اختار each مش every. طيب 73 Not the Egyptians are standing behind the president and the government to face the hardships اللي هي الصعوبات. طيب هل كل المصريين ولا نصهم ولا نشوف؟ every the Egyptians غلط، each the Egyptians غلط، all the Egyptians صح، whole ما تنفعش. The two brothers love نقط other بيحبوا بعضهم البعض يبقى love each other. The two brothers love each other يعني بعضهم البعض، ده تعبير يعني على بعض. I enjoyed minute of the holiday. minute مفرد يبقى every minute of the holiday مش all، لأن minute مفرد، لو جمع يبقى all. None of my friends is interested in politics. all of my friend is أو my friends is غلط، both of my friends is غلط، either of my friends is ممكن، none of my friends is أصح. طب ليه either ما تنفعش؟ لأن أنا مش هقول نفس الفكرة، مش هقول أي واحد منهم مهتم، ما أنت اللي هتقول لي كلهم مهتمين، لا كلهم مش مهتمين، لا إما تحدد وتقول لي فلان هو اللي مهتم، ما فيش حاجة اسمها أهو واحد منهم، أي واحد منهم مهتم، طب مين فيهم؟ ما أنت ما حددتليش، كده غلط. يبقى none of them is interested هي أدق إجابة هنا. I called them نقط but neither answered the phone. أنا اتصلت بيهم هما الاتنين أو كلهم ولكن ولا واحد منهم رد على التليفون. I called them every غلط، I called them all تنفع، both تنفع، either غلط. طيب all ولا both؟ لو انت كده قالك neither answered the phone ولا واحد منهم رد، يفضل انك تخليك مع 2 بس مش مجموعة. هي neither تيجي مع مجموعة عادي، بس مادام هيخيرك يبقى I called both أو I called them both but neither answered، لأنها تفضل إن هي ولا واحد من الاتنين. طيب I tried to solve the puzzle twice but failed نقط times جمع، both times لأن أنا جربت مرتين فأنا فشلت في المرتين الاتنين. If I were a millionaire I would travel around the نقط world. أنا عندي عالم واحد فأقول around the whole world، العالم بأكمله، مش the whole world. around all the world ممكن all the world، لكن ذا الأول يبقى whole. Not us have been invited to the party. all us ما ينفعش لأن ده ضمير مفعول و all لازم يتحط لها of. every one of us have been، every one of صح بس have been ده فعل جمع و every one of يعني عايز فعل مفرد فما تنفعش. all of us have been invited تنفع، each of us عاملة زي every one of ما تنفعش لنفس السبب، يبقى الإجابة صح النمرة C. دي آخر جملة في القواعد. في بعد كده عندنا ال open general exercise، نشوف مع بعض. They are leaving soon. حلو، ال open general هنا مركزين قوي على ال question tag أو السؤال المزيل، واللي ما يعرفش الموضوع ده يركز كده عشان مهم. ال question tag ببساطة إنك بتجيب الفعل المساعد لو هو موجود في الجملة الأساسية وتحطه الناحية التانية نفي، يعني لو هو مثبت في الجملة الأساسية بتنفيه، لو هو منفي في الجملة الأساسية بتثبته في ال question tag. لو مفيش فعل مساعد أصلا في الجملة الأصلية بتجيب أنت فعل مساعد مناسب حسب زمن الجملة، وده اللي احنا هنفهمه مع بعض. بعد ما بتحط الفعل المساعد بالنفي أو بالعكس عن الجملة الأساسية بتحط بعدها ضمير الفاعل بتاعك، اللي هو لو واحد اللي بيتكلم يبقى هي، لو مجموعة اللي بتتكلم أو بنتكلم عنها يبقى they، وهكذا. تعالوا نشوف. They are leaving soon. أنا عندي المساعد are وعندي الفاعل بتاعي they، يبقى aren't they مش كده؟ ده معنى ال question tag معناه أليس كذلك؟ طيب she likes classical music. هي تحب، أدي فعل عندي يحب وأدي الفعل عندي she. طيب يحب ده فيه مساعد هنا؟ لأ. طب أنا عايز أجيب مساعد في المضارع يبقى does، ده المساعد. طب الفعل عندي مثبت تبقى doesn't she. She likes doesn't she. He has been to Paris. has been to
ده ادي المساعد بتاعي has، وبين to ده الفعل الاساسي ذهب الى، يبقى hasn't بدل has، وهي لان عندي هي يبقى hasn't he. طيب she used to study in this room. طيب used to ده فعل معناه اعتاد على في الماضي ومفهوش مساعد هنا، يبقى عايز اجيب مساعد في الماضي اللي هو verb did، يبقى didn't she used to didn't she، مش كده؟ تمام. they had a party last night. had هنا مش فعل مساعد، had هنا فعل أساسي الماضي من have، يبقى they had a party didn't they، مش كده؟ didn't they الماضي المساعد الماضي لأن أنا ما عنديش مساعد في الجملة بتاعتي. I am shorter than her. هنا عايز بقى حاجة دي جديدة وحلوة ملحوظة حلوة. الفعل عندي I، ما ينفعش في السؤال المزيل أقول له am not I، ما ينفعش أقول am not I لما تبقى منفية، لكن لما أحب أعمل كده أو أنفي am بستعمل aren't، أقول aren't I، ده استثناء مع I ما يجيش قبلها am not. لو هي am not short am I تنفع، يعني am I في المزيل تنفع، لكن لو عايز تحط نفي not هنا ما ينفعش تقول am not I، بتقول aren't I. There is some coffee for me. تمام. الجملة بتقول هناك there is يعتبر كفعل أساسي هنا بمعنى يكون، ينفع أستخدمه في السؤال المزيل verb to be ينفع، فهنا أقول isn't. طيب isn't there ولا isn't it ولا is there ولا aren't they؟ طيب نختار مين هنا وازاي وعلى أساس ايه؟ طيب there is some coffee ده إثبات، فأنت هتقول isn't there هنا اللي هنتعامل معاها على إنها الفاعل، يعني هناك يكون بعض الكافي isn't there بس. ماشي. don't leave the door open. won't you do you will you are you. هنا برضو ملحوظة جديدة نتعلمها مع بعض. لما يكون الفعل بتاعي أمر أو نهي يعني لا إما بادئ بمصدر الفعل فعل أمر، لا إما بادئ بدونت أمر منفي أو نهي زي ما بنقول بالعربي، ساعتها المزيل بتاعها بيبقى باستخدام will، وأقول له will you don't leave the door open will you don't leave the door open will you. طيب ليه بستعمل will you؟ بتستعمل هنا مش بمعنى أليس كذلك، انت اصلا بتديله امر فانت مش بتتأكد منه على حاجة، بنستعمل فاعل مساعد مع الامر علشان يخفف من حدة الامر. يعني انت لو مثلا بتطلب من المدير بتاعك بتقول له close the door will you، يعني بعد اذنك، مش بتقول له close the door بفعل امر، لا، بس انت عشان خاطر تبين احترام شوية او نوع من الفورماليتي بتضيف لها الكويستشن تاج ده اللي هو will you close the door will you، ممكن بعد اذنك يعني، او هل هتعمل كده بعد اذنك، او don't close the door will you، نفس الفكرة، هما الاتنين بياخدوا will you عشان ده امر او نهي. اتفقنا؟ ماشي. let's consult a specialist. don't we do we shall we aren't we. حلو. هنا برضو ملحوظة تاني مع let's لما بتستعملها بتبقى بتقترح على المجموعة، يعني اكيد اللي بيقول let's ده بيبقى شامل نفسه واللي حواليه، بيقول يلا بينا يا جماعة نعمل كذا. لما تقترح على المجموعة يعني انت بتقول نحن اللي هي we، يبقى هتبقى الفعل بتاعك او ضمير الفعل بتاعك we. طب اقول don't we ولا do we ولا aren't we ولا ايه؟ لا، انت بتستعمل دايما مع let's shall we. هل يمكننا فعل ذلك او تيجوا نعمل كده؟ shall we. المساعد بتاع let's سوري مش المساعد، المزيل بتاع let's هو shall we. everyone has a mobile phone these days. نقط. طيب everyone يعني عايدة على مين؟ على كل الناس، صح؟ كل واحد من الناس. هل أقول don't they؟ هي has هنا فعل أساسي فما هستعملها. haven't they؟ does he؟ hasn't he؟ أولا everyone أنت محددتش راجل ولا ست، فما ينفعش تقول لي he أو she. الحالة دي بستعمل فيها الضمير الجمع بتاع they. ليه يا عم؟ عشان محددتش نوع، بقول سواء ستات أو رجالة بستعمل معاهم ضمائر الجمع، فيبقى أنسب اختيار هنا
don't they. don't لأن هنا مفيش مساعد، فأنا جبت مساعد do أو does، وعشان الفعل أنا هستعمله they، فما ينفعش أقول doesn't they، فأقول don't they. فهمتوا جد منين؟ طيب الجملة اللي بعد كده few students knew the answer. قليل من الطلبة عرفوا الإجابة. didn't they, don't they, do they, didn't they. بصوا معايا. أولا عندي كلمة few معناها قليل جدا. لما يبقى عندي في الجملة الأساسية كلمة زي few كده بتعبر عن الأقلية أو إن الحاجة قليلة جدا أو مش موجودة، زي no، زي little. يعني لو غيرت few ل no students knew the answer، كده معنى الجملة إن ال students ما عرفوش، يعني معنى الجملة بقى منفي، مش معناها مثبت وانت هتروح تجيب له سؤال مزايل منفي. فاهمين؟ فزيها قيس عليها few little ونيفر ولا حسب الجملة يعني. تمام؟ بتديك الإيحاء إن اللي عملوا كده أو الجملة الأساسية مفيهاش أو منفية أصلا. few students knew the answer يعني التلاميذ ما عرفوش الإجابة، القليل منهم جدا هو اللي عرف، اللي هو يعتبر كده كلهم ما عرفوش. ماشي؟ طيب إذا هنا نفي، فأنا عايز أحط الناحية التانية إثبات. هنستبعد الأولى وهنستبعد التانية، هنختار ما بين التالتة والرابعة. هل أقول few students knew ده ماضي، يبقى عايز أقول did مش do. knew ده الماضي من no، يبقى did they، مش كده؟ أو هل هم عرفوا؟ لا، ده قليل منهم جدا اللي عرف. فهمتوا جت إزاي؟ Life not different in 100 years time. want it هو هنا جاب لك المزايل وعايز الأساسي، يبقى الحياة سوف تكون مختلفة، يبقى will be different، والنفي من will not. تمام؟ will علشان هو فعل ناقص أصلا ممكن أستعمله في المزايل، يبقى life will be want it. ماشي. We can go out now. The danger is over. الخطر انتهى. Isn't it. The danger is ادي الفعل اللي هو verb to be اللي ينفع استعمله كمزيل. is over. Isn't it. تمام. It has been a long time since you saw him. عدى وقت كتير من ساعة ما قابلته. Haven't you. Isn't it. Hasn't it. Is it. طيب تعالوا دلوقتي نشوف واحدة واحدة. مين الفاعل هنا في الجملة دي؟ it has been، ده التعبير كده. it has والتصريف الثالث من verb to be been. it has been a long time since. طيب يبقى انت عايز تستعمل it وعندك المساعد has، يبقى hasn't it بس. it has been hasn't it. it has been hasn't it. سهلة. You have never had a Mercedes before. انت الفاعل بتاعك you والمساعد بتاعك have never، يعني انت عمرك ما امتلكت. اذا هنا have دي مش مثبتة، كأنك بتقول له you haven't had a Mercedes، صح؟ منفية. فاللي هتجيبه في المزايل هيبقى have you مثبتة مش haven't you، عشان never زي ما اتكلمت معاكم في اول جملة في الصفحة. جميل. You hardly ever panic. hardly يعني بالكاد، ولما قلت له hardly ever يعني نادرا ما بتخاف. panic يعني يرتعب او يخاف، اذا معناها ان هو مش بيرتعب، صح؟ يعني كأني بقول له you don't panic، خلاص منفية. فالناحية التانية هتبقى مثبتة. do you، هل بترتبك؟ لا انت ما بترتبكش. فاهمين جت منين؟ وهنا استعملت verb to do طبعا لان مفيش فعل مساعد هنا. There is little we can do about it. نفس الفكرة. little قليل، مفيش حاجة نقدر نعملها. أو there is nothing we can do. نفس المعنى. there is nothing يعني كده منفي، يبقى أنت عايز الناحية التانية مثبت، يبقى is there، هل هناك. احنا اتفقنا ان there هنا لا نعتبرها فعل زي برضو الجملة الأولى، فبقيت هنا is there. تمام. You have no money to lend me. not you. انت معكش اي فلوس، يعني كأنك بتقول له you don't have any money. have ده فعل اساسي، والفعل المساعد اللي انا هجيب do verb to do يعني. ومادام بقول في الجملة الاساسية you don't have يبقى do you مش don't you بقى. do you ما خلاص، ما هي الجملة الاساسية كانت منفية. فهمتوا جت منين؟ حلو.
You'd never say such a thing behind my back. You would never say. دي would دي يعني الاختصار عشان بعدها مصدر، فأنا عرفت إنها would. You would never say يعني أنت عمرك ما تقول كده. Would you إثبات بقى، لأن هو هنا بيقول له بالنفي never، وهي أصلا فيها would، والwould ده ينفع استعمله في المزايل يبقى would you. آخر جملة you do have sugar in your coffee. أنت لديك سكر في القهوة بتاعتك، مش كده؟ have هنا كفعل أساسي، وجاب لي هو فعل مساعد do للتأكيد. you do have sugar كأنها بتساوي you have sugar، ما فيش اختلاف، كل بس للتأكيد مش أكتر. هستعمل هو نفس المساعد وانفيه، يبقى don't you، مش كده؟ don't you. تمام، بقى كده عندنا شوية الأوبن اكسرسايز على الوحدتين نحلهم مع بعض إن شاء الله بسهولة. مستر عماد نقط has a strong personality is loved. الذي لديه يبقى who has strong personality. A police officer car was parked at the next corner stopped and arrested. اللي عربيته يبقى whose car. My brother went to Alexandria University. He studied architecture اللي هو الفن بتاع العمارة. يبقى هناك درس، يبقى درس في الجامعة، يبقى دي مكان حدوث الفعل، يبقى where he studied. The job she applied is well paid. طيب فعل apply ده مش دايما بياخد حرف جر. apply for a job صح؟ يبقى the job for which she applied. شم النسيم is celebrated by most families marks the beginning. الذي يحتفل به بواسطة و is celebrated ده هي كاملة موجودة، يبقى which is celebrated. ذات ما ينفعش عشان دي جملة اعتراضية. not you are requested to come. both you are requested ولا all of you are requested ولا either ولا all. all لوحدها وبوث لوحدها ما تنفعش، لأن يو ده اللي هو مفعول، ضمير مفعول، ولازم يبقى معاها of، لازم يبقى الوحيدة هنا all of you، وإيذر يو طبعا غلط وبرضه محتاجة of هنا. I couldn't choose between Toyota or Mercedes. I liked them هما الاتنين. I liked them both فمعرفتش أختار ما بينهم. I tried to phone her 2 or 3 times but not time مفردة. There was no reply. في كل مرة كان مفيش ولا رد، يبقى each time there was no reply. My uncle is always busy. He spends not of his time traveling. بيقضي أغلب وقته في السفر، يبقى he spends half of his time أو all of his time لو موجودة تنفع. سامح didn't pass the test and Shadi didn't pass either. أيضا منفية يبقى either. Scientists can play a lot in improving energy efficiency in their laboratories. يبقى بيلعب دور، يبقى اللي بالأو. His talents are not fully not in that company, so he is looking for another one. التالنت أو الموهبة بتاعته أو المواهب بتاعته ليست مقدرة not appreciated. I found university work very difficult, but my friends were always very encouraging. اختار encouraging اللي هي حاجة إيجابية علشان في but حاجة صعبة ولكن حد بيشجعني. The movie which won the prize told the not story of a victim of the World War. يعني قصة واحد اتصاب في الحرب، يعني أكيد قصة moving بتثير مشاعر الحزن. جملة رقم 15. They tried in vain to persuade her to be their manager. The phrase in vain here means بلا جدوى، يعني hopelessly. هي hopelessly مش أدق واحدة في العالم يعني لأنها تجاوب الجملة دي، بس أدق واحدة في الاختيارات. Because of the curfew اللي هو الحظر, none of my friends took up the invitation to visit. This means that they accepted, agreed, refused, said yes. طيب بغض النظر ان accept و agree و said yes كلهم نفس المعنى، ولا واحد منهم took up the invitation يعني خلاص أخذ الانفيتيشن على محمل الجد وهينفذها، يعني take up معناها يبدأ أو ينفذ.
فده معناه ان هم كلهم رفضوا. The young squash players was not to win the junior championship. البطولة بتاعت الصغار junior. طيب was determined to win هي أدق واحدة، كان مصمم على إنه يفوز. was و determined كده جاية صفة بمعنى مصمم. The recent sale of the company's new products puts it in a strong وضعها في position قوي أو وضع قوي. The young footballer was born into a poor family يولد في عيلة into. The car driver almost not with the shock of the accident كان هيغمى عليه من كتر الصدمة almost fainted. There were some very positive note in the report about the new movie. كان في comments حلوة أو إيجابية في التقرير عن الفيلم الجديد. ما هو تقرير يبقى جواه تعليقات أو جواه ريفيو مثلا. The corona pandemic had a not effect on the world trade. هي pandemic ووباء يبقى أكيد ليها أثر سلبي negative. نهضة مصر is really one of the country's biggest book publishers الناشرين. Our history teacher brought history not with fantastic stories. brought history alive. التعبير ده سواء هنغير history لأي حاجة يعني خلى الحاجة دي تبقى على قيد الحياة. brought history alive أحيا التاريخ. بيحيي التاريخ ازاي؟ لما بيقعد يحكي بطريقة شيقة، فاحنا بنحب التاريخ. Teaching young children is a not and rewarding job فنقول عليه challenging صعب. When summer comes I always try kind of ice cream. kind جاية مفرد. هل أقول either kind ولا half ولا every kind of؟ طبعا أنسب واحدة every. She has an earring in not ear. عندها حلق في كل ودن، بس ناخد بالنا ان هما 2 ودن بس وكمان متماثلين، يبقى in each ear. The two tournaments are encrypted. One is shown on TV. Encrypted يعني مشفرة. التورنمنت اللي هي البطولة زي كأس العالم، دوري كرة قدم في بلد أوروبية، دي اسمها بطولة. فالبطولتين مشفرين، ولا واحدة منهم بتعرض على التلفزيون، بيعرضوا في قنوات مدفوعة. طيب one is، هل أقول either one is؟ كده أنت عكست المعنى. everyone عكست المعنى، each one عكست المعنى، neither one ولا واحدة معروضة صح. The two teams are very strong. None of them can win the final and take the cup. هل الفريقين هيكسبوا ولا واحد منهم بس؟ واحد منهم بس. هيبقى either of them ولا every ولا neither ولا all of them؟ طبعا either of them بس هي اللي هنا هتنفع عشان المعنى. either of them أي واحد منهم هيقدر، لأن كلمة كان أو فعل كان بتيجي بنفس الصيغة مع المفرد والجمع، فأنا ما أقدرش أحدد أختار all ولا either. ولكن لو قلت all of them كان، مع أنت كده هتكسب الكاس للفريقين، غلط، لازم واحد منهم يكسب، فهتقول أي واحد منهم يقدر. You should choose to play tennis and basketball or football today. لا إما دول لا إما ده، يبقى either tennis or football. تمام؟ تنس وباسكتبول ده هما الاتنين اختيار واحد، إما هذا الاختيار اللي هو اللعبتين أو الاختيار الوحيد الناحية التانية اللي هو الفوتبول. نحل بعد كده مع بعض أسئلة القصة، الكام سؤال اللي في الامتحان. Why do you think Rassendil thought the king might be angry when they first met؟ هو في الأول لما قال له احنا شبه بعض، اتمنى ده ما يكونش حاجة تضايقك او تعصبك او تزعلك، يبقى because Rassendil resembled the king. يعني ايه resemble؟ يعني يماثله او شكله بالظبط او شبهه بالظبط. What showed that the king was very lucky؟ ايه اللي بيبين لك في الاحداث ان الملك كان حظه حلو؟ The dog sent him his guards. He met Rassendil and invited him to dinner. He met Johan's mother in the lodge. ولا he ate most of the cakes. مين في دول كانت من حسن حظه؟
ان هو قابل راسندل، لان بمقابلة راسندل تمكن بعد كده ان هو اخوه يفشل في خطته وما ياخدش الكورونيشن منه في تاني يوم. طيب الجملة التالتة: What advice do Fritz and Sept give the king? Not to eat much and sleep early. أيوة هم قالوا له كده. Not to invite Rosendal لا. Not to eat the cakes لا. Not تمام، يبقى اللي هي الأولى بس. Why was Mr. Rosendal angry when Colonel Sept awakened him? هو زعل لما صحاه أو اتعصب لأن سبت صحاه بكب المية، كب مية في وشه، يبقى الإجابة رقم 2. What did Mr. Rosendal notice on the king in the morning? لاحظ ايه؟ The king was lying on the floor, his face was red and he was breathing heavily, his pulse was very weak and slow, all of the above. طبعا السؤال مش دقيق أوي يعني، بس all of the above أدق حاجة أو أصح حاجة. راسندل أول ما دخل الأوضة شافه مرمي على الأرض، بس دي مش محتاجة ملاحظة. قبل ما يقرب منه لاحظ ان وشه محمر وبيتنفس ببطء، دي ملاحظة كانت واحنا واقفين. اول ما نزل وقرب منه هو نايم قاس البلس بتاعه، النبض بتاعه، وساعتها قال لهم ان البلس بتاعه very weak and slow. تمام، فهو يعتبر شاف التلاتة. What would happen if the king wasn't crowned on the appointed day؟ اللي كان هيحصل مايكل كان هيبقى هو الملك، ومايكل ده يعتبر half brother، يبقى النمرة B هي اللي صح. How was Michael wicked؟ wicked يعني شرير. ازاي كان شرير؟ He poisoned his half brother to be king. طبعا هي أدق واحدة أو هي الوحيدة اللي صح هنا. What idea came to Colonel Sept to fulfill the coronation؟ الفكرة اللي جات له عشان fulfill معناها يؤدي أو يتمم أو يخلي الحاجة دي تحصل. عشان يكمل الكورونيشن على خير هو أقنع راسندل إنه ياخد مكان الملك، يبقى الإجابة الأولى. Who was overhearing Sept's first plan؟ مين اللي كان بيسمع الخطة معاهم؟ كانت الست جوهان، نمرة B. Why did the poor people in the capital want Duke Michael to become king؟ الناس الفقراء كانوا عايزين الدوك هو اللي يصبح ملك، لأن الدوك كان بيوعدهم بحاجات وبيوعدهم بمستقبل أفضل. They wanted things to change صح. They wanted things to stay the same لأ. Thought he was lazy لأ. Wanted a war لأ. الإجابة الصح النمرة A. ودي آخر جملة في الدرس بتاعنا وآخر جملة في الفيديو بتاعنا. يا رب تبقوا كده فهمتوا الدروس دي كويس. إن شاء الله المرة اللي جاية هيبقى شرح يونت 5، هنشرحها لوحدها في فيديو لوحدها، وبعدين نبقى نحل ونشوف، وأشوفكم بقى على خير المرة الجاية.